بيسحب الشكلات تبعاته وبعدين بيقلوه. تمام. طلبنا سلطة جرجير وسمك وامبراطور، شو اسمه هذا هي؟ بطاطا. لا، ولا سلطة جرجير. غيرها. بس هدول. الصوص تبع السمك. ايه. امبراطور اسمه؟ لا. لكن شو كان اسمه؟ انا نسيت. والله نسيته، والله اني نسيته. بس والله المكان المكان يعني يودي هيك يعني. والله انا هون بدي اكل. وين؟ خلاص انت هون اخذت موقعك خلاص. ها؟ okay يا جماعة الخير، حاليا صارت الساعة هون عنا سبعة ونص إلا 5، وأنا واقف هلا مع أبو البنات. تمام، هون أبو البنات موجود معي، وحكيت أنا وياه ما خلف التصوير، فكنت عم بطمن على البنات وعم اطمن انه مثلا شو الموضوع، انه الموضوع هذاك اليوم لما البنات خافوا من اخونا علي، فهون فينا الاخ يحكي لكم. تمام، وتتاكدوا انتم يعني من صوته، من خلال صوته. هي اخونا مالك هون، هذول انت الشاب علي طبعا معرفة بينك وبينهم، هو ما سمعت انا. هون نحن اخذين مستاجرين هون. صار لكم تقريبا على الهوا ما سمعت من محمد انه شي 10 سنين. ايه طبعا مستاجر هون انا من 10 سنين، وهون علي بضل بعين على الاولاد، يعني اذا يعني نزلوا على إيه؟ الشارع هو انه علي بضل انه حاط عينه عليهم اذا إيه، نزلوا على الشارع كذا. مو بس علي، يعني كل اهل الحارة اولادي انه ما حدا انه بيديروا بالهم عليهم بغيابك. إيه طبعا. ايه يعني اثناء انت تكون بدوامك. يعني انا جوان كمان هون. جوان. إيه كله قال لي والله، حتى جوان، محمود، محمد، كلهم كلهم كله، حتى قالوا لي على علي انه مثلا لما انت بغيابك ايه انه مو انه بيصيح عليهم انه يخوفهم في طريقه لا انه يحرصهم ما ينزلوا، يحرصهم ما ينزلوا على الشارع. ايه انه هذا نحن هذا مقصد كلامي انا، ولا بالعكس. واجى علي بنفس اليوم برر لي انه هيك هيك قلت له عادي يعني انا والله اخذتهم واشتريت لهم وهيك، يعني سبحان الله. فباثناء انا يعني خفت عليهم، حبيت اطمن عليهم، اطمن وين ساكنين. هن بخير. فرحت سالت هون قالوا لي هلا بطلع لك اياهم بتشوفهم كمان. فمثل ما قلت لك اذا حبيت تمام نروح انا وياك، وفي عندي هون رفيقي كمان والبنوتات، ننزل على السوق كذا نشتري لهم، نطيب خاطرهم. عرفت بالنهاية اطفال هدول ممكن يخافوا من مين ما كان. ما مشكلة، ربي يسعدك. ما مشكلة. طيب هلا انا بس اعطيني 5 دقائق لفيق الشاب. تمام، ما مشكلة، بوصل لك. بدي 5 دقائق. يلا ما مشكلة، عراسي. يلا على التواصل لك انا اخي مالك، شكرا لك. فهيا جماعة الخير مثل ما سمعتوا، تمام، هذاك هو ابوهم ورانا. هون هيك هو الاب باثناء لما يكون بدوامه مأمن انه البنات لما يكونوا طالعين شي مكان على الشارع كذا هيك، فاي حدا بيعرفهم، فانه يعني بالمعيه انه بيعيط عليهم كذا، مثل انه يعني ديروا بالكم، انتبهوا. عرفتوا كيف انتوا صح؟ فهلا المهم انه انا سمعتكم صوت ابو البنات وكيف قال انه يعني لا خلص انه انا في عندي هون جاري علي وجوان ومحمود ومحمد، وفي هون كمان العم سليمان لما قابلناه الصبح، فهو باثناء بيكون بدوامه فمأمن على العالم هون، لانه ما شاء الله الاخ هون صار له 10 سنين. تمام، يعني 10 سنين عمر، يعني كل العالم هون تقريبا بهذا المكان بتعرفه. فهي جايتي للاساس لهون كرمال نقابل الاب، وهي اب قابلناه. تمام، الاب يعني ما بحب يطلع على التصوير، عرفتوا؟ قال لي هلا بطلع لك البنات بتشوفهم، قال لي لازم تاخذهم انت لحالك واشتري لهم. فقال لي علينا، بس انا بدي فوت في مهند عشان ناخذهم هيك على السوق ونشتري لهم هيك، يعني نطيب خاطرهم، عرفتوا حبايبي؟ ف اهم شيء امنا وطمنا يا جماعة الخير. يا ربي واقفين مع امهم وعم ينتظروا كمان ابوهم ليطلع. يا ربي twins twins، يا ربي على اللبس محلاه، اقسم بالله اشعر بدني. رايحين هلا على السوق نحن وياهم، تمام، كرمال نطيب بخاطر هالبنوتات. يا ابشي قلبي ما احلاهم، يا ابشي قلبي ما احلاهم، واقفين بعيد هلا عم نشوفهم هيك، بس ما بعرف اذا حيعرفوني. هيك خلي هذا مفتاح معك ابراي. يا الله محلاهم، لك هيك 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 قدهم، هيك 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 قدهم، هيك هيك. طبعا دقيت الاب، تمام، لك ولا الاب طالع كمان، صار رقم الاب موجود معنا يا حبايبي. وانا قلت له للاب، وعدته، اعطيته وعد، قلت له والله وعد مني لك كل ما اجي لهون على هذا المكان بناتك رح يكون لهم مني هديه خاصة. يا ربي محلاهم. okay الام رايحة معنا، اجوا الاب والبنات. يا ربي محلاهن، يا ربي دخيلك، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. شوف شوف شو اللحظة المنتظرة. توتي توتي، هي توتي، هي لولو، هي توتي صح؟ هي لولو، هي توتي، هي توتي. تذكرتيني؟ تذكرتيني؟ مين أنا؟ أنت عمك اللي اشتريت لنا بيضة. أنا عم اشتريت لك بيضة؟ حزير شو؟ بدنا نروح نشتري ألعاب أنا وياك وبابا ولولو. إيه؟ يلا تعالوا. ما شاء الله، الله يخلي لك إياهم يا رب. شو؟ هات إيدك، تعالي نروح بالسيارة. ها؟ يلا تعالي نركب بالسيارة. تعالوا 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 تعالوا. ها؟ يا عمري محلاهن أنا، دخيل الله محلاهن. هاي السيارة عمي، هاي السيارة. ايه. هذا هو عمو. شافوك تذكروا. دخيل الله، انا دخيل الله، يا الله على الضحكة محلاها، دخيل الله على الضحكة محلاها. تفضل عمي تفضل، قول يا رب. روح لقدام انت. لا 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 روح لقدام. والله انا الصراحة بتعرف شو، انا يمكن مشتاق لهم اكثر من ابوهم وامهم. وين توتي؟ ها توتي بدك اقعد معاكم ورا؟ ها يلا نروح على السوق نشتري العاب. يلا ها بسم الله يا جماعة الخير. بتعرفوا يا جماعة انا اليوم حتى عرفت هاي البنوته اسمها لولو. هي اسمها لولو صح مالك؟ ايه ايلين وعتاب. ايلين وعتاب. ايه. هلا مين عتاب؟ عتاب الكبيرة. توتي. ايه توتي، وهاي ايلين. ايلين، يعني الكبير عتاب والصغيرة ايلين. ايه. ما شاء الله. توتي تذكرتيني منيح انا مين؟ انت مين؟ مين انا؟ طلعي فيني. انت عمو. ايه انا عمو. ما انت كنت اشتريت لنا بيضة. والله؟ انتبه لا تخط على السيارة. الله ما احلى. قالت لاخوك عشان بينتبه مشان ما في خط على السيارة. قلتي له لاخي؟ هذا مو اخي، هذا رفيقي. رفيق. ايه هذا رفيقي، هذا مو اخي، بس هذا مثل اخي. مثل اخي؟ مثل اخوك. يعني كيف هلا انت واختك؟ نفس الشيء. نفس الشيء. كيفك ايلين؟ ايلين. ماما اطول منا. ها؟ ماما اطول منا. ايه دخيل قلبك انا يا عمري. شوفوا خليه شوف شوف توتي، توتي تا احكي تليفون. توتي توتي احكي تليفون. احكي توتي، احكي مع خالته. مرحبا خالته. مرحبا خالته. توتي طلعي طلعي فيني هون. بالسيارة بيفتحوا الباب. ها لا لا مقفول البواب، خلاص مقفول البواب. توتي توتي طلعي فيني يا توتي، ما شاء الله عليهم. طلعي لعمو. طلعي طلعي فيني، تعالي تعالي عندي هون، شوف شو بدنا نشتري لك هلا. تعالي تعالي قولي لي شو بتحبي انت، تعالي قولي لي شو بتحبي. تعالي تعالي عندي هون، عندي هون جنبي، قولي لي شو بتحبي تشتري. ها ها يا توتي. بدي اثنين العاب. 10 العاب بجيب لك، مو اثنين، بجيب لك 10 العاب. ايه ده اثنين العاب. شوفوا يا جماعة، تاخذي صورة معي؟ ها؟ شو إيلين؟ أنا اليوم حتى عرفت إنه هي اسمها عتاب وهي اسمها إيلين، دخيل قلبكم أنا محلاكم ما شاء الله. ها؟ يلا يلا إيه ما شاء الله. سيارة سيارة. سيارة سيارة. يا رب دخيلك أنا. وصلنا، تعالوا يلا تعالوا، ها يلا تعالوا تعالوا. لك ولا خلينا يعذبوني، انا جاي عشان يعذبوني. تعالي عتوبه، تعالي يلا تعالوا، يلا تعالوا تعالوا تعالوا، خلينا نشتري عتوبه. قولي هاي للمتابعين، طلعي هون. ايه قولي لهم هاي بايدك. هاي متابعين. يلا بسم الله، ها بسم الله بسم الله، لناخذهم اشتروا شو ما بدهم يلي هن بصير خاطرهم. ما شاء الله. يلا عتوبة عتوبة، يلا ليلي روح اشتري اللي بدك اياه. يا الله محلى هون انا، دخيل الله. يا الله دخيلك ما شاء الله. توتي يا توتي، بدك معجون هاي؟ بدك هاي؟ يلا خي هاي معجون. يا الله دخيلك محلى. ايه ما في هذا. يعطيك العافية. في عندك شي سلة نحط فيهم اغراض؟ ما في. بسم الله يا اخي، اقسم بالله عسل عسل البنوتات. ها؟ إلينا دخيل الله انا محلاها. هاتي احمل لك اياها، يلا هاتي احمل لك، يلا. شو بدك؟ بدك هي؟ العرباي؟ والله اعطيني عرباي كمان. وحده هلا مبدئيا هي نقيت وحده، هذيك عم تنقي على راحتها. هلا اخر شيء. هاتيها هاتيها. يلا هاتي احملها عنك. يلا هاتيها. اي شو اي وحده بدك انت؟ ها؟ اي وحده ذيك اللي فوق؟ اي وحده بدك؟ ها؟ بدك هي؟ يلا تعالي اعطيها لعمو عشان كمان ناخذ كمان. ايه هيا هيا عالتوبة عالتوبة. شو عالتوبة؟ شو؟ ها؟ بدك هاي؟ بدك هاي الأميرة؟ حزير شو هاي، مين بتشبه؟ بتشبه هيك هاي؟ مو؟ هلا هدول بيجي تبعت بطاريات صح؟ هدول بيجي فيهم بطاريات؟ ربط؟ ايه يلا يلا فوتي حطيه عند عمو. يلا حطيه عند عمو، يلا إيلين حطيه عند عمو، حطيه عند عمو، حطيه عند عمو. شو هاي؟ هي شكلها اللي بتضوي يمكن، ما بعرف هي شو هي. شو؟ جيب لك هي؟ أي بدك حصان؟ هذا حصان؟ بدي حصان دخيل قلبه. يلا هلا بنجيب لك. ها؟ هلا في ايه دقيقة، هلا بناخذ حصان، بس خلينا نشوف هلا عمو شو اخذنا هون. بدك ارنب؟ والله ما عندي. خدي خدي. تعي شو اسمك توتي؟ يي؟ هاي مش شغالة، هاتيها هاتيها. هي توتي هي الك. هي بدها لها. هي توتي هي الك. يا رب دخيلك انا. okay احذري شو قولي لي عمو هلا. اريد هذا؟ ايه خدي هذا، يلا خدي. ايه انا احتار شو بدهم ياخذوا لا ياخذوا، عرفت كيف؟ احذري شو؟ قولي له عمو حط لي اياهم بكيس، يلا. توتي عتوبة يا عتوبة. ايه طب احذري شو؟ خدي هي مشان تكون انت لون واختك لون، ايه؟ يلا عشان ما تكونوا نفس اللون، ها خير. يا رب دخل. لا لا قلبه صغير لا بقى يتحمل عن جد عن جد. هدول هلا نشوف شو اخذنا هون. تعالوا نشوفوا البنوتات شو اخذوا هون. عتوبة تعي شوفي شو اخذنا، تعالي. هدول الاثنين شو اللي بتقلي ضبن الضب؟ ايه هدول الاثنين. عتوبة بدك هذا اللون؟ ابيض؟ ها؟ شو إيلين اي بدك لون؟ ايه خلاص هلا هدول اثنين. ايوه تمام. وهذا هلا بجيب لك حصان، هلا بجيب لك حصان. وفي عنا هدول معجونتين كمان. وفي عنا انا اجيت من بعيد من بعيد عشانك. انت كنت انت عم تمشي على اجرك مو؟ لا اجينا هون لك، لا ما كنا عم نمشي، اجينا بالسيارة. ايه ايه يعني انا جيت من بعيد من بعيد عشان اشتري لك العاب وشوفك. عجبوك الالعاب؟ ايه. هلا وين نروح؟ ملوية كانت عملت لي فيني مقلب ببيتها. وبعد لحنا ببيت. مين عمل فيكي مقلب؟ هذا هاي رفيقتي ملوية. رفيقتك مريولة؟ ايه. عملت فيكي مقلب؟ مريومة. مريومة اسمها ولا مريولة؟ اسمها مريم، صيح لها مريورة. مريورة. يا الله يا جماعة، قولي على كياتي. شوفوا هنيك يا عمري انا. شو عتابه؟ حلوة؟ حلوة؟ يا عمري ما شاء الله، دخيل قلبهم انا. هذا اللبن. شو؟ وانا لبن وتحلى. بابا انت بتطلعي انت لازم تطلعي لحالك. يلا يلا شوف، تطلعي لحالك، تقدر تطلعي لحالك؟ مش اول درجة عليهم صعبة، هن ما شاء الله. بابا. من بعد اذنك فيك ترفعهم بس؟ يلا طلعت طلعت. طلعت ما شاء الله عتوبة قدها. ها اي والله. هشت ابو رائد بالله بس اعطيه 20. يعني خلينا نشوفه من هنيك، هلا بده ينزل من هنيك. الحين بينزل من هون ولا من ورا؟ في ناس مثل هاي. من ورا بينزلوا يعني؟ بينزلوا من ورا. من هون يعني بينزلوا. هلا كوفي كمان، يا سلام غير شكل. وين عتوبة؟ يلا عتوبة تعالي. يلا تعالي. هبا.